السلام عليكم، تحية طيبة لجميع الإخوان في قناة الجاموس تي في لجميع الطيور وجميع الحيوانات. وتبارك الله الإخوان كاملين فيديو جديد إن شاء الله في سوق الطيور ليوم الأحد، سوق الهديم للطيور. وتبارك الله عليكم الإخوان، وجينا كذلك يوم الأحد نشوفوا الطيور الثلاث إن شاء الله فيما يخص الطيور الكناري كالوبسيت بيروش. وتبارك الله عليكم الاخوان، وخليكم مع هذا الفيديو ان شاء الله. الله يسخر الجميع ونتعرفوا على الاثمنه ونتعرفوا على الكالوبسيطات هادو. كاين الاخوان هاد الكالوبسيطات هادو تبارك الله. واش هادو نتاعو الذكوره هادو؟ جوجات كبار تبارك الله، يعني واجدين دابا. واجدين تبارك الله. شحال وصل الثمن؟ 600 درهم مع الاخوان، يعني 12000 ريال الاخوان، 600 درهم تبارك الله. وكاين واحد مكنين كذلك هو واحد 4 سنين. الله يسخر، الله يسخر لك اخويا العزيز، الله يسخر لك. بارك الله فيك، يسهل عليك. تدير الكالوبسات، تدير الكالوبسات والفيشر. تعطيني النمره ديالك؟ شحال النمره ديالك اخويا؟ 0652 55 53 57 47. انتم الاخوه اللي بغيتوا تواصلوا معاه راه تيدير الفيشر كذلك. والله يسخر لك، الله يسخر اخويا، الله يرحم والديك. وكاين الاخوان كذلك هذا الكناري الابيض 150 درهم الاخوان، فيهم تا الذكور هادو تبارك الله. خلاص هاد الكالوبسيطات شحال واصلين؟ جوج هادي 150 درهم، 12000 ريال. كبيره واقيلا، واجده واجده. كاين كناري ابيض كذلك الاخوان. الكناري العادي شحال؟ 2600. الله يسخر، شكرا. كذلك كاين البيروش الاخوان ما شاء الله. ها وصل الثمن اخويا؟ من 70 حتى 150. كاين انواع واقيلا، فندل، الهوكو هذاك فلاو. بالنسبه للانواع الاخوان ديال البيروش انا ما تنعرفش فيهم شويه. المهم كاين الكناري كذلك. الفايز شحال واصل الثمن ديالهم اخويا؟ المزيف 350 تبارك الله. الفريزي اخويا، الفريزي اخويا 150 درهم جوج ياك. وكاين انواع الاخوان الاخرين. المهم شحال وصل هذاك الكرت وحده ولا ما عنديش؟ ولا خويا دريس هذاك المزيف مع النتوى ديالو شحال واصل هذاك؟ 150 جوج. الله يحفظك اخويا دريس، بارك الله فيك. كذلك البيروش الاخوان هادو غير عاديين ياك اخويا. شحال واصل الثمن ديالهم؟ 49 الاخوان. كاين الكالوبسيطات شحال واصل الثمن الكالوبسيط؟ جوج هادي، جوج 500 درهم الاخوان تبارك الله. البيروش شحال 100 درهم هادي؟ انتما الاخوان كاين 100 درهم هادو ما شاء الله. الله يسخر، الله يسخر لك اخويا العزيز. كاين الاخوان تبارك الله هاد الفيشر هادو ما شاء الله. واخويا الله على الجميع. كالوبسيطات كذلك تبارك الله. هما الاخوان مدريسين هاد الكالوبسيط. الكالوبسيطات هادو ما شاء الله. شحال واصل الثمن ديالو؟ هادو دايرين 400 درهم الواحد. يعني تخدم انت اي اخويا. لا هربتي معايا صافي ماشي. كاين الاخوان هاد الفيشرات عاوتاني
كاين هادو. وهاد الفيشه شحال واصل الثمن ديالو؟ هادو الزويجه ديال السيد راه واحد قدام من عندنا ذكر وجاب التيوا ديالها. هادو هما هنايا زويجه. شحال هادي؟ هادي دايره 350 350. هذا روز روز هذا 170 170. سدي انت الفيشه شحال تعطي النمره التليفون؟ بالنسبه للاخوان الصديق راه تيدير لي فيشه وتيدير الدريساج ديال الوليدات اللي بغى شي وليد ولا شي حاجه. دائما سوق الهديم مدينه مكناس. بالنسبه للرقم اخويا شحال؟ 0675 28 50 75. اللي بغى يتواصل مع سميه رضا، اللي بغى يتواصل مع الاخوان ولا يجي عنده السوق هنايا ولا يجي عنده ماشي مشكل. والله يسخر لك اخويا العزيز، الله يسخر لك. كاين الاخوان تبارك الله هاد لي فيشر هادو ان شاء الله ان شاء الله. كاين هاد اللون كذلك. شحال واصل الثمن اخويا؟ هادو 500 درهم وهادو 700. هادو كوبلات اخويا، كوبلات الاخوان ان شاء الله. كاين لي كالوبسات الاخوان حتى هو. هادوك اخويا واحد قارح اخويا الاخرى الله يحفظك بارك الله فيك. شحال الثمن اخويا 500 درهم 500 درهم الاخوان. بيرلي والحبايب الله يسخر لكم اخويا. راه كاين حبيبات لي اييه واخا شوف واحد حيدهم هذوك الصغيرات. هما الاخوان تبارك الله. كاين هذا ديال الالبينا. هادو غير وليداتك اخويا. دريسي وهذاك اللاتينو الله اللاتينو هذا تبارك الله. بالنسبه للاثمنه ديال الالبينا شحال واصلين؟ هذوك الالبينا شحال واصل الثمن ديالهم؟ 500 درهم ياك بالك دريسين واقيلا. دريسي هادو واللاتينو واخا بالنسبه للاخوان رقم الهاتف ديال الصديق 06 00 جوج الاصفار 00 29 12 42. سميه محمود اللي بغى يتواصل مع الاخوان دائما في سوق الهديم. فيسبوك محمود وجدي. بالنسبه للفيسبوك ديالو راه محمود الوجدي، واللي بغى يتواصل معاه الله يسخر له. الله يسخر لك اخويا العزيز. وكذلك الكيروش الاخوان تبارك الله. السبعه هذه ما شاء الله. وشحال هاد الكيروش واصلين عندك اخويا؟ 200 درهم تبارك الله. واجدين هادو ياك تبارك الله. وهاد الكنار هذا اخويا اللي هنايا شفت هنايا كاين ياك اخويا. هادو ولاد العام كلشي ولاد العام تبارك الله. والله يسخر. وكاين كذلك عندك الكاميرات هنايا الاخوان. دابا هنا كل حاجه وثمنها ياك اخويا. بالنسبه لهاد وليدات يعني هادو واقيلا شويه باقيين صغار. لا ما صغار دالها فيهم تبارك الله. الله يسخر لك اخويا. زويزة المزيك شحال وصلت الثمن ديالها؟ 400 درهم. بالنسبه للاخ 100 درهم بلاش طارة تبارك الله. بلاش طارة. بالنسبه للاخوان اللي بغا يتواصل مع الاخر تيجيب طويرات مزيانين. هذه زويزة ديال البريز الفريز هذه شحال ديال الفريز هذه؟ فريزي شحال؟ 400 درهم. المهم عطيني الرقم ديال التليفون ديالك. نمرة 06 12 72 92 عاودني انا نقولها 06 12 79 62 99. اللي بغا يتواصل معاه سميه اللي بغا. الله يسخر لك. والفرح كاينين بزاف، كاين بزاف ديال الفرح. الله يسخر لك، الله يسخر لك اخويا العزيز. اللي ساعد هذا الفيديو تابونا، دير ابوني ما يخسر حتى عليك. عاونوا الشباب. نور الدين بخير. الله يحفظك. اللهم يسر، الله يسهل عليك. وتبارك الله على جميع الاخوان، ونتمنوا ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو. فقط فيديوهات بسيطه الاخوان طالعين للسوق طالعين، والله يسخر الجميع كما تنقولوا، ضاربين جوله يوم الاحد اللي ما تيكونش فيه العمل. وتبارك الله عليكم الاخوان، ونتمنى ان الاخوان يشاركوا معنا
ولو بتعليق او اي راي ان شاء الله فيما يخص الطيور او بعض الحيوانات الاخرى. وتبارك الله عليكم، واللهم يستر في فيديو اخر ان شاء الله. اللهم يستر.